بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وعليه نتوكل وهو المعين. السلام عليكم يا أحلى مشاهدين، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. النهاردة إن شاء الله هنعمل وصفة جميلة جدا من وصفات والدتي الله يرحمها. بإذن الله تعالى هنعمل وصفة للكحة لا قدر الله اللي عنده شرقة واللي عنده سعال كده اللي بيسموه السعال الديكي، اي حاجة في الزور او في الصوت. ان شاء الله باذن الله النهاردة انا جايه لكم بوصفة من وصفات امي الله يرحمها. كل وصفات اللي انا بعملها دي يا جماعة دي وصفات زمان، الحاجات البسيطة بتاع زمان، اللي ربت أجيال وأجيال لها خبرة طويلة. فخدوا من عبد الله واتكلوا على الله. الوصفة دي أقسم بالله العلي العظيم وصفة مجربة وجميلة جدا ومفيدة جدا 100%. علاج من عند الله 100% بقدرته وحكمته وإذنه وفضله الواسع. قبل ما اعمل الوصفة يا جماعة ادوني لايك وشير واشتركوا معايا في القناة. اللي عايز يعرف الوصفة ان شاء الله بإذن الله يشترك معايا في القناة. يا رب يشفيكوا جميعا ويعافيكم. يلا معايا هنبدأ الوصفة. دوستوا على الجرس، اشتركتوا معايا، يلا بينا اشتركوا معايا في القناة فضلا وليس امرا. يلا هنقول بسم الله يا جماعة. اللي عايز يعرف الوصفة يخليه معايا لاخر الفيديو عشان يعرف الوصفة ويعملها بالظبط على اساس تجيب معاه ان شاء الله نتيجة 100%. يلا بصوا معايا هنبدأ الوصفة. بصوا دي حلبة، دي حلبة اهي حلبة حصى. حلبة حصى بتيجي من عند العطار، حلبة حصى بتيجي من عند العطار. بتجيب الحلبة دي وبتنقيها وبتغسليها كويس جدا، وبعدين بتغليها. بتاخدي حبة منها، معلقة منها بعد ما اتغسلت، وهتغليها بشوية مية من الحنفية. بعد ما تتغلي هتصبيها في كوباية وتحليها بمعلقة سكر او الارجح والاصح معلقة عسل نحل نقي، عسل نحل بلدي، عسل نحل جميل اصلي، معلقة عسل وتحليها وتشربيها بإذن الله قبل ما تنامي، قبل النوم بربع ساعة. والوصفة التانية، الحاجة التانية ان انت هتعملي نفس الكوباية هتعملي ورق الجوافة. ورق جوافة، ده ورق جوافة، ده ورق جوافة انا عاملاه ومغسلاه وموضباه ومنشفاه للظروف اللي زي دي. ده ايه؟ ورق جوافة اهو، ورق جوافة اهو، ورق جوافة. ده كان اخضر وانا غسلته ونشفته عشان يطلع بهذه الصورة وبيبقى سهل في الغلية، ويبقى ساعات مش موجود وساعات ما بنعرفش نجيبه، فبيبقى جاهز عندنا للظروف اللي زي دي. هتمسكي كام ورقة، هتجيبي الورق ده اهو كام ورقة كده، تغسليهم وتحط عليهم شوية مية، يعني يجي كوباية كوباية مية، تحط عليهم كوباية مية او كوباية وربع كده، عشان خاطر ايه؟ المية بتتبخر وتصفى على ايه؟ على كوباية. هتحطي عليها كوباية ونص مية وتغليها، وبعدين تصفيهم
وتشربيهم. يبقى احنا عندنا وصفتين. اللي الوصفة الأولانية الحلبة. هتجيب الحلبة، أنا بقول مرة واتنين أهو، على أساس الكل يستفيد والكل يعرف المقادير. وما هي معلقة حلبة حصى مغسولة منقية ومغسولة ونضيفة، على كوباية وربع مية وتغليهم، هيصفوا على كوباية حلبة 100 كده سخنة جميلة تشربيها. كوباية الحلبة تشربيها قبل النوم، وكوباية الجوافة الصبح أول ما تقومي من النوم تصلي الصبح وتعملي كوباية الجوافة، ورق الجوافة تغليها إن شاء الله وتشربيها الصبح. وبالليل قبل ما تنامي بربع ساعة، ب10 دقايق، ب5 دقايق تشربي كوباية الحلبة. ان شاء الله يوم في يوم هتبص تلاقي الكحة هدت لغاية ان شاء الله مسافة اسبوع باذن الله هتكون اختفت الكحة تماما. يبقى الوصفتين دول للكحة والشرقة والوجع الزور والسعال، اللي عنده سعال ما بيروحش، اللي دايما يكح من اقل حاجة دي. ان شاء الله الوصفتين دول وصفتين امي الله يرحمها كانت دايما تعملها لنا، وكانت بتجيب نتيجة 100%. مش هتخسروا حاجة يا جماعة، جربوا الوصفة وشوفوها وادعولي واشتركوا معايا في القناة. ماشي؟ يبقى قلنا ايه الوصفة ايه؟ الكحة يا جماعة دي تحافظوا على نفسيكم. يعني اللي يعمل اللي يروح ياخد حمام دافي ما يخرجش في الهوا، اللي يكون عرقان ما يخرجش برضو في الهوا، يستنى كده. اللي في مشوار وعرقان وراح الشغل وتعب وروح ما يقلعش هدومه مرة واحدة، يقلع هدومه بالتدريج، وان شاء الله باذن الله ما هيجلوش لا كحه ولا يجوله اي شيء. وان شاء الله باذن الله اللي عنده كحه او اللي زوره بيوجعه او اللي عنده لا قدر الله شرقه، ان شاء الله باذن الله اللي هيعمل الوصفتين دول ويواظب عليهم الصبح، كوبايه عصير او كوبايه مغلي الجوافه وكوبايه الحلبه الحصى الجميله دي. يا جماعة ربنا وضع علاجه في الغذاء بتاعه، يعني ربنا ادانا غذاء وحط فيه العلاج، علاجنا في غذائنا. ودعا للدواء، سيبكم من الادويه من الدواء دي، الحاجات دي وصفات قديمة، كل اللي بقولها لكم دي وصفات ربة اجيال، فيا رب الكل يستفيد منها واعملوها وجربوها، مش هتخسروا حاجة. وان شاء الله الشافي العافي هو الله بإذن الله، وقدرته وحكمته وفضله الكبير هتشفوا بإذن الله. اي حد ان شاء الله بيشتكي من الكحة او بيشتكي من صدر وجعه او بيشتكي من شرقة بتجيله او ما بيجي ساعة ينام ما بيقدرش ينام، يعمل على طول يغلي كوباية الحلبة ويشربها سخنة على صدره، ان شاء الله هتهدي الكحة عنده. ولو مشي ان شاء الله باذن الله على كوباية مغلي الجوافة، وبقى قبل ما ينام ياخد مغلي الحلبة، والصبح قبل ما يفطر ياخد مغلي الجوافة، ان شاء الله بعون الله بإذنه هو الشافي المعافي، هيشفى من الكحة ويشفى من آلام الزور بإذن واحد أحد. وإن شاء الله ربنا يشفيكم ويعافيكم وأشوفكم يا رب بأحسن صحة بإذن الله. واللي ما اشتركش معايا في القناة يا جماعة يشترك بإذن الله، فضلا وليس أمرا. واللهم الشافي المعافي، يا رب اشفي واعفي
كل مشاهدية، كل اللي بيشاهدني ويشترك معايا في القناة، يا رب اشفيه وعفيه، وكفيه شر المخبي والمداري، وكفيه شر المرض، يا قادر يا كريم يا رب العرش العظيم. وإلى اللقاء في فيديو تاني إن شاء الله، بعون الله.